هلو، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ اليوم رجعت لكم بفيديو جديد، ولا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة. طبعا يا شباب، هذا الفيديو تيم المقابلين يلعب رش، واحنا جاي نلعب ضدهم سنايبر. شباب فيديو روعة، تابع الفيديو ولا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة وفعل الجرس. مشاهدة ممتعة، فيديوهاتكم. والسلام عليكم شباب، وياكم القائد العام للقوات المسلحة صدام حسين المجيد. يه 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 يا الشباب، قطفوا شواربهم شعرة شعرة، ما وصيكم. عافية ولدي عافية. تعال ولك تعال، انت ما تدري القائد وراك، ما تدري؟ يلا روح علوبي علوبي حبيبي يا بعد قلبي. انت يلعب ضد ابو عداي. تعال انت السكران، ما ادري ايش بيك جاني طايح. يا هلا بالكلات، يا هلا بالرزق. الرزق على الله والاسباب متعدده. تعال تعال يا وجع القايد. والله عيب، والله عيب يا نوب. واجهني، اني جاي اواجهك وجه بوجه. واجهني يا هكر يا نوب. لا مو نوب هذا، طيزو طلقه طيزو ما وجه. طلقة جت الطيزو. يا ابو الشباب، ظلوا وياي على الخط. هاي خبرتني مرة جور بوش، هاي اللي اسمها قنذري سرايس. يا لوز انا صدام حسين، شلونك انت؟ والله انا على ابوك لا ابو جرت كرعانك. ايش لقيتي صدام حسين اجنبي؟ ما تجيبين مترجم وياك؟ فلوسك قليلة بنتي تشلب. انا على ابوك لا ابو حتبوش. صدام حسين كان ساعة على إسرائيل. يس أم حسين، إن زوجة جورج بوش تقول لك: هل تستطيع ضرب إسرائيل في الصاروخ الآخر أم لا؟ زين بوش عشي يدز نسوان علي. بوش عشي يدز نسوان علي، ما يجي هو برجلينه لو يخاف من صدام حسين. يه نسوان يابا نسوان. والله ابغى اقول لها يا المترجم اللي انت الصاك، قول لها اذا ما يكملوا ال40 صدام ما راح يحرر اسرائيل. شك جوربوش، شك صدام حسين، شك. اي ام سوري. روحي لنا على ابوك، لو انت جايه تدورين تحررين اسرائيل روحي شوفي لك خلطه حطيها لوجهك يا الزرقاء. لنا على ابوك لا ابو جره كراعج. ماشي يا المترجم، قولي لها ان شاء الله يصير خير. الصدام موجود بكل الاوقات، بس هسه انا بمعركة ضد الكويت وانتو تعرفون معاركي. يا الشباب، اذا عجبكم الفيديو لا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لنستمر بالاجمل والاحدث. مشاهدة ممتعة. وانت ابن الحط بيهم خوفه جايل جبن على جدوفه بالغيرة دلامك موصوفه. وهنا اي خبر عاجل الى اسرائيل، فنها تعيل والله وفن يلاقونه، قبلها امريكا حارت بيك يا مولاي. لا بالعوك لا قدروا يسكتونه.